السلام عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا الكيك هذا اللي كيجي رائع. كيجي في الشكل ديالو آه، غزال تبارك الله، والمذاق رائع جدا. آه، غادي غادي تحضريه بسرعة، ما كياخدش الوقت بزاف، وحتى المقادير ديالو غير مكلفة. مقادير بسيطة جدًا، يقدروا يجيوك الضيف على غفلة تنوضي توجديه كيوجد بسرعة وكيحمّر لك وجهك قدّام ضيافك. راه كيف ما كتلاحظوا معايا الشكل ديالو كيجي رائع والمذاق أروع. غتجربوه وانتم غادي تحكموا، منين تجربوه وتذوقوا تشوفوا المذاق ديالو رائع، راه غادي توليو مدمنين عليه. مقادير جد متوفرة ومقادير اقتصادية وما كياخد منكم لا وقت لا مجهود لا والو، وبالمقابل كيجي رائع كيحمر لك وجهك مع ضيافك. وكوني اكيده من غادي يذوقوه غادي نقول لك اعطينا المقادير. نبداو على بركه الله. اول حاجه عندي هاد المول هذا ديال المول العجيب، كندهنو بالزبده وكنرشو بالطحين باش ما يلصقش ليا، لان اكثريه اللي كيديروا هاد المول العجيب كيدهنوا غير بالزبده ولا بالزيت، ما كيرشوش بالطحين، ولكن يقدر يلصق لكم حيت على حسب النوعيه. الا كان النوعيه جيده وغالي وكيكون ثقيل وداك الشيء راه ما كيلصقش، ولكن هذوك النوعيه اللي كتكون آه يعني رخيصه شي شويه راهم يقدروا يلصقوا لك. تجنبي انك يقدر يلصق لك ديري له الزيت، ديري له حتى الطحين باش ما يلصقش ليك. المهم نبداو على بركه الله بالمقادير. عندي هنايا جوج بيضات، كنزيد عليهم واحد رشيشه ديال الملح، وكنزيد عليهم كيس ديال الفاني وكنخلطهم مزيان. من بعد كنزيد عليهم السكر. انا هنا غادي نهبر غير هاد الباله هادي اللي عندي في السكر سنيده، راه 4 منهم كيعطيوني كاس. نتوما عبروا كاس ديال السكر سنيده، او اللي ما كتعجبوش الحلاوه بزاف يدير كاس الا الربع ولا نص كاس. المهم السكر كيبقى على حسب الرغبه ديالكم، كاين اللي ما كتعجبوش حلوه بزاف. المهم كندوزو كناخد كاس الا الربع ديال الزيت وكنعاود نخلط مزيان. كنخلطو مزيان ومن بعد كنزيد فلون ديال الكراميل. غادي ناخد النص ديالو وغادي نحتفظ بالنص الاخر. غادي ناخد نص ديال كيس ديال فلون ديال الكراميل، النص ديالو ما كنديروش الكيس كامل، وكنحتفظوا بالاخر غادي نحتاجوه من بعد. صافي كنحركو توا نخلطو مزيان. هاد الكيك هذا كنحتاجو فيه غير الخلاط اليدوي، ما كنحتاجو لا خلاط كهربائي لا ميكسور لا والو. صافي هنايا كناخد كاس ديال الحليب، كنزيدو على دوك المكونات وكنعاود نخلط مزيان. فهذاك الفلون ديال الكراميل كيبدل اللون ديال الكيكه، ما كتجيش كيف ما هما فين كنديروها غير بالبيض داكشي عاديه. هي اللون ديالو كيجي غادي للمعرو شويه. فهنا كنزيد معلقه كبيره ديال الخل، كيعطينا واحد الفشفشه في الكيك ديالنا، كيجي مفشفش حتى هو. كنديرو كنخلط مزيان، وهنا كنزيد جوج كيسان ديال الطحين اللي هو الدقيق. كنخلطه حتى نغربلهم، ضروري تغربلوهم. هذا الكاس الثاني. صافي كنغربلهم مزيان وكنحيد داك الغربال صافي وكنحرك
كنبقى نخلّط مزيان عاوتاني حتى الطحين كينسجم ليا مع المكونات كاملين. صافي كنبقى نستعمر في التحراك حتى كيتخلطوا ليا المكونات وكينسجموا مزيان كيف ما كتلاحظوا. هاد المرحلة راه مهمة، الطحين فاش ديروه خصكم تخلطوا مزيان باش ما يبقاش هادوك يبقى متكتل مع الخليط، خصو يتخلط مزيان. الا ما خلطتيش راه فاش كتخويه في المول راه كيبان لك راه متكتل. هنا كيبقاو ليا 2 ديال الخمارات من فئة 8 غرام، حتى هما غادي نغربلهم. صافي وحتى هما كنخلطهم، اخر حاجه كنديرو هما الخمارات وتا هما كندخلهم مزيان مع الخليط. هذا الكيك راه كيجي رائع، كيجي مفشفش وكيجي لذيذ. هذاك الفرون ديال الكراميل كيزيد واحد اللذة. كيف ما كتلاحظوا معايا هذا هو الكيك اللي آه، دهنته من قبل بالزبده ورشيته بالطحين. فهنا كنخوي هذاك الخليط ديالي هنا في المول، ومباشرة كندخلو للفران اللي ما كنكون لا مسخناه لا والو، كيكون بارد. كنسخن على كنشعل على الكيك من التحت حتى يطيب، وكنشعل عليه من الفوق حتى يتحمر وكنطفي عليه. صافي هنايا غادي ندخلو للفران كيف ما قلت لكم، وغادي ندوز باش نحضر الكريمه. الكريمه كنحتاج فيها 2 كيسان ديال الحليب، كنزيد عليهم هذاك النص ديال الساشيه ديال الفلون ديال الكراميل اللي خليت من الاول. هذاك النص كنزيدو، وكنزيد باكيه بحال عندنا باكيه ونص. في المجموع كناخدو 2 باكيات، كنديرو النص في الخليط ديال الكيك، وكنديرو كيس ونص في الخليط ديال الكريمه. هادشي راه واضح وباين وسهل وما فيه حتى شي تعقيدات. هنا كناخد 3 المعالق ديال السكر سنيده. اللي كتعجبو الحلاوه بزاف يزيد، اللي ما كتعجبوش ينقص. هادشي كيبقى على حسب الرغبه. المهم هو ان الكريمه تنجح معانا. فهنايا كناخد معلقه كبيره ونص ديال النشا الذره مايزينا، وكنبقى نخلط كل شيء على البارد مزيان حتى كيذوبوا ليا كاع المكونات. هاد المرحله راها مهمه بالنسبه لنا البنات المبتدئات اللي ما كيعرفوش اول مره باغيين يجربوا هاد الشيء. راه ضروري خصكم تحركوا كل شيء على البارد، عاد ديروه فوق النار وتبقاو مع التحريك ملي ديروه فوق النار بقاو تحركوا. هنا راه وريتكم واحد المقطع باش تشوفوا ملي كيولي خاتر وكيبداو يطلعوا منه فقاعات، هذيك الساعات كنعرفوه راه واجد وكنطفيو عليه. كيف ما قلت لكم من قبل البنات المبتدئات ضروري تحركوا كل شيء على البارد، عاد ديروه فوق النار وتبقاو تحركوا. من ديروه فوق النار ما تحبسوش من التحرك حتى يعقد ويبدا يطلع فقاعات، هذيك الساعات طفيو عليه. صافي كيف ما كتلاحظوا معايا هنا شوفوا راه وريتكم باش تشوفوا مزيان الفقاعات من كيبداو يطلعوا. صافي تماك غادي نطفيو عليه، راه واجد. صافي هنا حيدته من فوق النار. في هذه المرحله هذه خصكم غير تحيدوه من فوق النار يكون الكيك واجد
وتخويوه فوق منه، حيت إلا خليتوه م ما خويتوهش غادي تكتل ليكم، يدير لكم واحد الخيوطة وهذا. صافي هنايا غادي نقلب هذاك الكيك ديالي اللي راه طاب، غادي نقلبو في هاد الصحن ديال التقديم. هنا غادي كاين سخون، ما قديتش نخبطو شوية باش يطيح، فجاني سخون بزاف. صافي هنا خليته شوية حتى برد، عاد بديت كنهز فيه. صافي كيف ما كتلاحظوا معايا الكيك راه كيجي مفشفش، كيجي غزال تبارك الله ما شاء الله. راه كيجي، شوفوا كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي مفشفش غزال. شوف تبارك الله ما شاء الله كيجي غزال مفشفش. غير تبعوا الطريقة اللي عطيتكم والمقادير غينجح معاكم. صافي هنايا غادي نخوي هاد الكريمه ديالي. شوف كما كتلاحظوا معايا كيف ما قلت لكم من قبل، انا راني هنا بقيت ملاهيه مع هذاك، مع الكيكه مع سخونه. راه تكتل ليا شويه، بقيت ملاهيه مع الكيكه كنقادها في داك الصحن كنضربها باش طيح، ونسيت بان راه الكريمه راها كتبرد. هاد الخطأ ما تحاولوش تطيحوا فيه، انا راني شرحته لكم هنايا. فحتى تجبدي الكيكه من الفران وتحطيها، عاد بديت توجدي في الكريم. انا هنا بديت كنوجد في دقه واحده، بغيت نربح الوقت. ما علينا ماشي مشكل. صافي هنايا خويتها كامله. انا كتعجبني تبقى تطيح مع الجناب، كتعطي واحد ديكور زوين مع دوك الجنيبات اللي محفرين، كتهبط معاهم هذيك الكريمه. اللي ما كتعجبوش يدير غير شويه من الفوق. المهم هنايا التزيين كيبقى على حسب الرغبه وعلى حسب الاختيار ديالكم واللي موجود عندكم في الدار. انا هنايا عندي بسكوي حكيتو وعندي الشوكولات حتى هو قطعته مربعات صغارين، الشوكولات العادي، وكنزوق بهم بحال هكايا. التزيين كيبقى على حسب كل واحد شنو متوفر عنده، وكل واحد شنو كيبغي باش كيبغي يزين. المهم هو الكيك والكريمه كتنجح معانا، والتزيين كنبدعوا فيه ديك الساعات حنايا. اللي بغى يزين بشي حاجه كيزين بها. كيف ما كتلاحظوا معايا صافي درت ليها هاد الشكل هذا. الله يجعل البركه. واللي عنده شي حاجه اكثر يديرها. التزيين تيبقى على حسب كل واحد وشنو بغى. المهم هنايا راني شديتها وقديتها معجنه بداك الشيء. وهنايا هذا راه عندي كراميل، نحاول انني نزوق به شويه حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين. انا هنا درتو في هاد اللعيبه ديال السيرو ديال الدراري الصغار، فانايا درت فيها وزوقت. صافي هنايا راني غادي ندخلها كيف ما كتلاحظوا معايا الشكل ديالها راه جا زوين، وحتى المذاق ديالها كيجي اروع. صافي غادي ندخلها الثلاجه تبرد شي شويه ونقدمها معاكم. صافي هنا من بعد ما بردات غادي نقسم معاكم هاد الطريف تشوفوها كيف جات، كيف جات من الداخل. تقدري ديريها حتى لوليداتك تفرحي بهم في في هاد الصاد هذا، حتى هي راه كتجي زوينه تتبردي بها. كيف ما كتلاحظوا شوفوا كيفاش كتجي غزاله. وكنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وما تبخلوش عليا اللي ما مشتركش في القناه يشترك، ديروا لنا لايك وشي كومونتير يكون زوين للتشجيع وللتحفيز فضلا وليس امرا. وشكرا. بالصحه والراحه.